انا انا كان نفسي يعني من زمان لما دخلت في النجاره وكده، كان نفسي يبقى عنده مصنع كتير كبير مثلا، والم الاولاد بالشوارع دي اشتغل فيه، اعلمهم صنعه واعلمهم كده واهلهم للشغله دي. انا علمت كتير وربنا كرمهم وفاتحين ورش وكل حاجه، بس كان نفسي يبقى يعني اكبر من كده عشان اقدر الم كل دول، كل ما الاقيه اخده، يعني احوله ابقى راجل يعني صنايعي يقدر يشتغل، يقدر يفيد المجتمع ويفيد نفسه في نفس الوقت. لا أصل طبعا يعني ما يكلف الله نفسا الا وسعها. بحلم ان انا نفسي اعيش زي الناس، مش اقل من حد. بس انا راضيه الحمد لله، وبقول الحمد لله على العيشه اللي انا فيها، بس نفسي ان انا ابقى حاجه يعني. كل واحد له نصيب في الدنيا بيعيشه وخلاص يعني. انما نفسنا نبقى حاجات كتيره يعني. بس لا، كان في حاجه معينه كان نفسك تبقى فيها، وكان نفسك زي ما بيقولوا كده اطلع كذا لما لا اكبر؟ اطلع كنت في خطوات كتيره كنت باخدها وبتراجع عنها، كان ممكن تغير حياتي كلها. يعني سافر استراليا ما رضيتش اسافر، اتجوز بره ما رضيتش اتجوزت في مصر كده يعني. فكل الخلاص. بس كان نفسك في ايه؟ يعني انت، يعني انا مثلا وانا صغير انا نفسي ابقى ظابط. بس انت كان نفسك في حاجه تعملها بس ما حصلش. والله كان نفسي يعني الحمد لله كل اللي في نفسي عملته يعني. حتى العربيات اللي كانت في نفسي ركبتها الحمد لله يعني. اصعب حلم بقى يا حاج ما اتحققش؟ كنت بحلم ان انا يكون معايا قرش اقدر اعمل بيه اي مشاريع، اساعد بيه اي حد واساعد بيه نفسي، بس مفيش. الحمد لله. قدر الله ما شاء فعل. بتحلم بقى يا عم هشام ما اتحققش؟ لا، الواحد بيحلم بحاجات كتير. حاجه معينه كنت تحلم بيها كان نفسك فيها بس ربنا ما قدرش يعني؟ حاجات كتير. تحلم ان انا احج، اعمل عمره كده. دي الامنيه. والله كان فعلا نفسي يبقى اكمل دراستي، بس هو ما نصيب، مع القدر هو ما خلانيش اقدر اكمل. بس تحلم بايه وما اتحققش؟ بحلم بيه ما اتحققش. والله كنت بحلم ان انا اعمل لاولادي مشروع، بس ما حصلش يعني. خلاص هم بقى بيسعوا دلوقتي هم. تحلم بايه وما اتحققش؟ أنا كنت بحلم بالهجرة إلى أمريكا، لكن ما اتحققت. يعني كنت واحد من أهدافي من الأول إنه كان هاجر لأمريكا، وللحين ما تحقق الهدف ده، وللحين برفض وراوي يعني ما استسلمت. بحاول الحين. الحياة كفاحية، الواحد لازم يحاول ما ييأس يعني. فشلت المرة الأولى، المرة الثانية تحاول. اللهم آمين. كلمه حلوه. انا بحب الميك اب جدا، وفعلا كنت ميك اب ارتست وعملت بيج وما توفقتش قوي في، حاسه المجال صعب شويه، بس ان شاء الله هعمل حاجه تانية احسن يعني ان شاء الله. تحلم بايه وما اتحققش؟ بحلم بايه؟ الحلم ده انا مش عارف اقوله ولا ما اقولوش. بحلم ان انا اشوف مصر بلدي دي جميله قوي. بحلم ان ما الاقيش زباله في الشارع. بحلم ان المباني بتاعتنا تبقى واحده. بحلم ان انا ابقى احلى من اوروبا. بحلم ان احنا ان اوروبا كلها مختلفه اللغات، وهم ورغم عن ذلك بيحبوا بعض جدا ومخلي بلادهم حلوه. احنا كمصر وكعرب مختلفين مع بعض رغم ان اللغه واحده والدين واحد، وبنختلف مع بعض حتى لو في الكوره كاننا اعداء، فده بيصعب عليا. لكن انا نصيحتي للشعب المصري اللي هو بعتبره اطيب شعب واجمل شعب في الدنيا، ككرم وكطيبه وكرجوله، انه يحبوا بلدهم جامد قوي، يخافوا. نفسي اخش شارع والاقي الناس الكبار قبل الناس الصغيرين، اللي ماسك مقشه واللي عامل ان الشوارع بتاعتنا مش كلام. احنا عايزين ننظف شوارعنا. ربنا سبحانه وتعالى قال الرسول صلى الله عليه وسلم، او مقوله ما اعرفش، النظافه من الايمان، صح؟ وشعبه الطهاره. احنا في معلومه ما حدش يعرفها، ان مصر
اطهر بلد في الدنيا، بمعنى ان الله سبحانه وتعالى قال في القران ايه؟ قال لسيدنا موسى فاخلع عليك انك بالوادي المقدس طوى. يبقى عندنا طوى اطهر مكان في الارض اللي ربنا سبحانه وتعالى جعله المكان الطاهر في مصر، واحنا بلدنا ما تبقاش طاهره وجميله. احنا مش اقل من اي دوله، احنا مش اقل من اي حد. مصر بمحافظاتها بمدنها لازم نكون احنا واعيين على حب ان بلدنا دي تبقى جميله جدا. لازم نهتم بالنيل، لازم كده. نطلع عازفه معروفه عشان انا بعزف وكده. كان نفسي ان انا اطلع دكتوره بيطريه من كتر حبي بالحيوانات. كنت بتحلم بايه وما حصلش؟ كنت نفسي يبقى حالي احسن من دوت، يعني كان يبقى نفسي عندي محل ملك انا، بس لسه ربنا ما اذنش. الحمد لله عملت كل حاجة، بس برضه عيالي عملت كل حاجة الحمد لله وحققت كل حاجة، بس عيالي. حاسس انت قصرت معاهم شويه؟ ايه؟ حاسس انت قصرت معاهم؟ لا ناحية قصرت لا، ضايقتهم شوية وغلطتهم شوية عشان يحسوا بالمعيشة والدنيا عشان يعرفوا يمشوا، وبانت النتيجة. يعني ابني في الوزارة زي ما أنا قلت، واحدة ماسكة سنتر والتانية ست بيت ومعاها شهادة ترجمة إنجليزي. كنت بتحلم بايه؟ نفسك بايه تحقق في حياتك بس ربنا ما قدرش؟ والله بص، هو قصة الحلم دي هي بتبقى أرزاق. ممكن واحد ما يكونش في خياله حاجة معينة بس يلاقي نفسه مشي في طريق بقى في حاجة كويسة، وممكن تفضل تحلم طول عمرك وما تعملش اللي نفسك فيه. فهي دي يعني بالنسبة للبني آدم نفسه بتبقى رزق ليه هو، ربنا اللي بيوصله بقى، إذا كان في عمل، إذا كان في حاجة بيعملها لنفسه لأولاده للناس اللي حواليه. فهي دي فعلا اللي بتبقى الحقيقه، يعني مش غير كده. يعني اصل ما فيش حد بيصنع نفسه، هو كل شيء في الاول وفي الاخر بامر ربنا، مش اكتر ولا اقل. كان نفسي افتح بازار، امنيه حياتي. لان اشتغلت فتره في السياحه في التسعينات، فكان امنيه حياتي ان انا افتح ان شاء الله كشك صغير كده، يعني بس اعمله انتيكات وتحف، حاجات خان الخليلي وكده، ولسه بحلم بيه. ما ماتش الحلم يعني. بتحلم بايه؟ انا بصراحه ما بتكسف اقوله لحد، بس انا بحلم لما ربنا يديني ابقى اذبح حاجه كده اضحي بيها لله، مش عاوز اخد منها حاجه. بحلم ببقى نايم كده اهو، بحلم لو معايا فلوس كنت عاوز اجيب معزه قبل العيد، بس يعني الظروف اضحي بيها. انت بقى نفسك في ايه؟ ليك انت بتحلم انت بايه؟ نفسي انا ليه؟ انا نفسي في حاجه، انا نفسي اكبر نفسي وماليش بقى وامشي في جنب الحيطه وما احتكش بحد، يعني اللي بيحتك بحد ده بيدوس عليه. كان نفسي بجد اخش مجال التمثيل، وبعد ما اخدت الثانويه العامه رحت المعهد العالي للفنون المسرحيه امتحن. فكان اللي بيمتحنونا سناء شافع وعبد الله غيث وحمدي غيث وفي شخص تاني بس انا مش متذكره الحقيقه. فلما دخلت لقيت بقى واحد ماسك هاملت وواحد ماسك كليوباترا وواحد ماسك، انا طبعا انا رايح على الامتحان بقى، انا فاكر الامتحان بقى هيديني ورقه وهيديني قلم وانا ايه عايز وانا سؤال وهجاوب يعني. ففوجئت بالاساتذه الافاضل في قلب الجنينه تحت قاعدين كل واحد ماسك بتاعه وعمال وهوبا وايه. فانا يعني ما قلت ما تاخدش في بالك، يمكن هم دول ليهم حاجه تاني يعني. فلما دخلت سناء عبد الله غيث بيقول لي، حمدي غيث بيقول لي حضرتك حافظ ايه؟ فقلت له حضرتك انا مش حافظ حاجه، يعني ممكن حضرتك تديني حاجه جمله وانا اقولها لحضرتك يعني. قال لي انت جاي تهرج؟
فقلت له لا والله انا جاي على اساس اني همتحن بورقه وقلم، مش جاي على اني همتحن كده يعني دور واحفظه واقوله وبتاع. فسناء شافعي نده لي قال لي تعالى يا ابني خد تعالى هنا. فرحت له قال لي انت ايه؟ انت ايه بالظبط؟ انت مش شايف زمايلك اللي قاعدين تحت ماسكين قصص وبتاع؟ قلت له حضرتك ممكن تاجل لي الامتحان؟ قال لي مفيش امتحان يتاجل بره. قلت له شكرا. تحلم بايه او نفسك تكون ايه؟ الحلم زيك زي اي حد، العيشه المرتاحه، راحه البال، راحه الهدوء والنفس، مش الغنى. الغني هو ربنا، الغني هو الله، بس راحه البال نفسها، الوضع نفسه زيك زي اي حد. فبحلم دايما براحه البال. كان نفسي اكون ايه وانا صغير يعني؟ كانش في حاجه محدده، زي ما انت عارف مجموع الثانويه العامه هو اللي خلاك وجهك. وفي اول شغلي ما كنتش حابب خالص الطب ده، بس لما اشتغلت ومارست وبتاع لقيته حاجه تحفه وجميله يعني، حاجه كويسه قوي. طيب سؤال بصيغه ثانيه، انت كان في حلم معين كان نفسك فيه غير موضوع الدكتوره؟ حلم كان نفسي اكون بطل تنس، بطل عالمي. ليه ما حققتش ده؟ عشان ما لعبتش من وانا صغير، لعبته على كبر ومتقدم فيه قوي كويس قوي، بس كان يا ريت بقى وانا صغير. كل المدربين والناس يقولوا لو انت ابتديت صغير كنت بقيت من ابطال العالم في النادي يعني. تحلم بايه؟ كان نفسك تكون ايه بس ما تحققش؟ اول حاجه يعني وانا عمري كده بتاع 17 18 سنه قد الواد ده كده، كان نفسي اجيب فيسبا. كنت اجيب الجورنان واشوف الفيسبا ب 2700 وب 2800 على الزيرو. فانا اقول بقى يعني نفسي اجيب واحده زي دي، اشتري الجورنان كل يوم علشان خاطر اشوف اسعار الفيسبا وارمي الجورنان. وبعد كده فضلت احوش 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 لغايه لما كملت حق الفيسبا. رحت جبت الجورنان لقيت الفيسبا ب 2700 و 2800 بقت 3 ب 500 3500. فما بقاش ينفع ان انا اجيب فيسبا بقى. قعدت افكر واعمل كان الدهب ساعتها ب 27 جنيه. اتفضل يا عم علي. رحت قلت لابويا الله يرحمه معايا 2700 جنيه، قال لي حلوين ده، انا هجيبوا 100 جرام ذهب. يعني ايه؟ قال لي هنجيب بيهم الشبكه ونروح ناخد لك بنت عمك وايه وشبكها واحلى من الفيسبوك كده. هو ده كان اول مبلغ مسكته وكان اول حاجه اعملها في حياتي. تحلم بايه وانت صغير؟ كان نفسك تكون ايه؟ كنت نفسي اكون ايه؟ اكون صاحب ورشه. يعني انا لما حبيت المهنه الخراطه دي وكنت نفسي ابقى صاحب ورشه، لكن ما هي مكلفه فعشان كده ما اقدرش اعملها. تحلم بايه؟ كان نفسك تكون ايه؟ كان نفسي اكون مستور بس مش اكتر، اعيش في حاجه نظيفه زي الناس اللي عايشه دي، بس مش كلمه ان انا ابقى غني والكلام ده، لا، كده عادي زي الناس العاديه كده. بتحلم بايه؟ كان نفسك تكون ايه بس ما حصلش؟ انا الاحلام كتير بس ربنا يسهل لو الواحد يحقق احلامه. انت كان في حاجه في خيالك كده كان نفسك تعملها، تطلع حاجه معينه بس ايه؟ انا كنت نفسي اكمل في دراستي واخش كليه الشرطه، بس يعني الحمد لله ما حصلش نصيب.